ملعب 5 جويلية استعاد هذه السنة حلته الجميلة، وأضحت أرضيته في أحسن حالتها عكس السنوات الماضية، فإلى ماذا يعود ذلك؟ هذا الشيء رايح l'équipe اللي راهي دير في l'entretien تاع ال gazon، راهم داو خبره والحمد لله، راهي كل عام يزيدوا يكتسبوا خبره اكثر. هذا العام الحمد لله راهم l'équipe هذه اللي راهي هنا راهم في 6 personnes، des équipes des jeunes، هما اللي عاودوا ال terrain هذا في la début de saison، واجتهدنا الحمد لله باش خلينا في l'état هذه. Malgré هذا العام راكم شفتوا شحال من ماتش ريسيفينا، ما كاش repos، كل يوم عندنا la tonte، كل يوم عندنا l'arrosage، à part كي تكون شتاء ولا نتبعوا ال climat مع l'arrosage، les traitements à jour. Il faut l'entretenir, il faut dépenser de l'argent. هذه هي النقطة الحساسة سي عمر، c'est que il faut dépenser 1 million d'euros par an pour un gazon naturel.